بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحياتي للشعب المغربي داخل الوطن وخارج الوطن. رحنا كنا هضرنا على أمكالا. المهم رحنا غادي نبداوها ان شاء الله الرحمن الرحيم مامكالا حتى لبكرة، ورحنا مستقرين حنا في سمارة. ايوا رحنا غادي نبداو في الجدار ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي نتوكلوا على الله. بكره راه داخل هادي من 76، وامكالا من 76، وسمارة عاود من 76. حنا غادي نبداو دروك من امكالا الا حتى لبكرة. ياك ما تسحابكم غير ساعة ولا ساعتين ولا ثلاثة، لا، راه كاين اللي كنقعدو فيه شهر وهو غادي. راك كتعرف les Algériens مع الانفصاليه راهم كيعاينونا عاود، راهم قابضيننا. مشيت لقلتهم منا ومنا، راه القضية غادي ترون، راه غادي نترونو عاود. ايوا المهم راهم اجتمعوا البارح، داروا la réunion، colonel-major العابدي وال colonel-major الخجدامي وال colonel-major يدا وال colonel-major بالميرة. هذاك بالميرة هو اللي مقابل طب الخريطة ديال الجدار. alors مع 8 ديال الصباح كنتحركوا. الهندسة الملكية راه موجودة، la DGT راه موجودة، DST موجودين، كلشي راه موجود، موجودين دروك. alors غادي نبداو مع 8 ديال الصباح، نتوكلوا على الله. صافي الدراري ديالنا راهم تفرقوا دروك، والبوليس راه بحال الديوبه راهم رادين علينا البال. ايوا راه حنا بدينا، توكل على الله زيد. ايوا نبقاو غاديين، غنضربوا واحد 30 كيلومتر ولا 40، والهندسة الملكية راه خدامه. الي ونتكروشو مع الخنز، مع المصيبة اللي ضربهم الله. تالفين بغاو يديروا دولة، قال لك ديروا البرد. ايوا نبقاو معاهم في الدق. ياك ما تسحابك راه مامكالا البكرة راها ساهله باش دوز الجدار. ياك ما تسحابك غادي تمشي تنقي الكرموس. راه حنا هذاك الشيء كنمشيو غير شوية بشوية الطرق، تما حنا خارجين. ايوا كي يظلام علينا الحال نديرو les escales ونريحو، ولهذا نقطعو باباه البرد. donc راه الجزائر راه مفقوعه والبوليزاريو ويهرسيلي ويضربو. ايوا نخرجو نعطوهم الدق، نقبضو les prisonniers ونقبضو عاود ال matériel. الي ودخل، وحنا صحاب transmission قابضين les combines وخدامين، وعاود les éléments ديالنا ضربو اضرب. تحرك بايك، ما صحاب القرطاس راه ساهل. راه ما عطاوني هذيك البركة حتى عطاوهاني حتى خرجت عمري، سمحت في ولادي ووالدي هنا. انا الصحراء راني قلتها لكم نعرفها كل شيء. ايوا راهم درك هاربين. مشيت لقلتهم، مشيت هذيك المنطقة العازله اللي خليت لهم تفاريتي وعند بنت لي وبير الحنو، وخليت لهم مهيريز. راهم كيسيركيو دروك، راه la circulation راه نايضه تما. ايوا نبقاو تابعينهم. ايوا كينفضوا هذاك الجدار البكرة، شوفوا الشهر ولا شهر ونص ولا ما عرفت شحال، الله اعلم. ياك ما تسحابك راه حنا كنوصلو فيه الساعة، والله حتى العمر ديالك تخرج. راني انا ما كنت كان الغدا ديالي والعشاء ديالي حتى 7 ديال العشية ولا 8، راه كنا نعطوها غير الكارو ونعطيها للشمه، خاطر هو الحرب. شنو هي الحرب؟ الحرب ما تاكل فيها ما والو، تشرب فيها غير الماء وتضرب الكارو. الا كان شي كارو ولا كان شي ضرب شي شمه هكا عاد تسلكها. راه ما كتحلى لنا الماكلة حتى لواحد الوقت، حتى 7 ديال العشية ولا 8. alors كي نوصلوه لبكرة نوليو عاود للسماره. راه هادوك الناس اللي كيكونوا قابضين فامكالا وبكرة كنزيدوهم عاود، كنزيدو الجدار باش نوسعو البلاد، باش ما نعطيوش فرصة يبقاو يسيركيليو تما هذاك الشيء. كيما دروك داروهم التويزكين لا حتى لا للداخل، حتى للداخل، حتى للبحر. هكا كنديرو لهم باش نقضيو عليهم. ايوا هذه هي، دوزنا هذاك الشيء اللي كتب الله. اللي مبليسي الله يجيب له الشفاء، واللي مات الله يرحمو. باش دير ال prisonnier راك ما تديش ديالنا ديال ال troisième وال sixième، والله لا ديتو. هذيك الساعة ما كانش البناني، كان دليمي. البناني راه مقبض حتى ل 83 لهاد الجيم 83، راه مات الله يرحمو، تا الدليمي الله يرحمو. هذيك الساعة الخدمة ديال الدليمي من 80 إلا حتى ل 83، ومن 83 حتى ل 87 كان البناني. ايوا نزيدو على الهضرة ديالنا عاود باش تصنتو مزيان، تبقاو تتبعوا هاد القناة، انا نعطيكم الصح، نعطيكم القابض، ما هذاك التخربيق ما عندي ما ندير به. خلينا مع هذيك قبضوني ولا داروني ولا، انا راني كنسمعكم على الارض اللي دخلناها، الابطال اللي خدموا، الرجال اللي خدموها. كاين اللي راه كيغوت في الرباط، وكان اللي مسكين راه ساكت، كاين اللي راه داخل جواه صافي يقول لك انا الله يجعل شي بركة وغدا. ياك ما صحابك هذوك الضرورة عطوه لنا حنا، راه حتى خرجوا منا، حتى عصرونا عليه، ولكن كانوا معنا الرجال الحمد لله، وكنا مبرعين كالين شاربين. البوليزار كاع ما نديوهاش فيه حنا، كاع ما نسوقونوش، ما نسوق لا النساء. انا كاع كانوا يدخلوا معايا في transmission les Algériens، كانوا يدخلوا معايا والله الا كانوا يدخلوا معايا. كيقول لك راه حنا مالين، راه حنا كارهين. والله الا واحد كان يدخل معايا واحد ال poste منا، مشيت بوقربه وراس يدو فهادوك البلايص تما، مشيت المهم حدا الحدود ديال الجزائر، واحد ال poste يقولوا له طرب الزايدة، راني قلت لكم ونتصل معاهم. ايوا المساعد صباح الخير، كي راك لاباس؟ راه حنا مزيانين اسيدي، اشنو كاين؟ ايوا rendez-vous ليا les convois اللي يخرجوا. ايوا خدمنا هذاك الشيء اللي كتب الله، الله يجعل شي بركة، الله يجعل شي بركة. وراني نسرد واحد الرسالة لهذوك القوات المسلحة الملكية المرابطه في الجدار الامني ولا الحزام الامني، يديروا بحالنا، يكونوا رجال ويصبروا، خاطر العسكري ما تقولش غادي يمشي للعرس، غادي يمشي للحرب، راني قلتها لك. وهذيك البلاد راها زينة، انا والله ما سخيت بها، اقسم بالله العظيم ما سخيت بها. انا كنت في هذيك مقاله من كنا تما، والله الا كنقولوا نديروا غير هذوك النشابين نصيدوا القنايل وهذاك، ما خلينا من الداخل الغزال، الغزال والله الا كنقبضوه بحال غير كنضربوا به ال barre ديال الضو ويحبس مسكين. كنا كالين، كنا مع الرجال، كانوا حتى الضباط ديالنا رجال، بحال العبيدي الله يرحمه، بحال الغزلاني، بحال ال colonel major يدا الله يرحمه، كان بطل وكان يصلي. هذاك غير خلط على الساعة يشوف، ما كان لا الله اكبر لا والو، ما كان لا مؤذن في الخلا لا والو تما، والو يشوف الساعة يسمع الله اكبر ولا علي يصلي، حتى يصلي الصلاة ديالو ويدير الحراسة عليه. هذا كيدير الله يرحمه هذا ال colonel major، راهم هذوك ايت وسا راهم رجال، هما اللي كانوا يوريونا الطريق نهار الاول وهذا، ويحلوا لنا الطرق المساكين. وكانوا هذوك مخازنيه اللي كيحضروهم، ياك ما صحابهم كيقول لك راه في البلدية ولا راه في القيادة ولا راه مقابل صحاب الكرارس، هما اللي كانوا قابضين الصحراء في الاول في 76. انا شفتهم في النقب وركزيز والتويزكي وفي الزاق وفي البويرات، انا حضرت لهم مساكين، كانوا غير مصروم سيس هذوك راهم قاوموا هذوك اللي مات الله يرحمه اللي تليس الله يجيب له الشفاء. ايوا هكا بلا ما يشجع البلاد ديالو، ماشي قبضوني وداروا ليا ولا، خلينا من هذيك، بعدونا على هذيك الهضرة هذيك، وبينوا لنا بحال هكا. دوزنا الجدار ودرنا وقتلنا وقبضنا les prisonniers ودينا ال matériel، باش تبقى تقول لي انا داروني ولا هذا خلوني هذاك الشيء الهاب، تبقاش تطلعوا لهم الشان. كان هذاك ابراهيم غالي هو هذاك ايوب الحبيب ولا هذا عوج الفم ديال عكيك ولا، حنا كنا كنعطيو لماتهم العصا، صاحبي مالكم دايرين هكا مالكم، لان صحابك المواطن هنا غادي يبغي لك الخير، يقول لك قبضوني ولا لا يقبضوك اش ندير لك. انا كاع كنعرف هنا كان الناس اللي انفصالين كاع ضد النظام كاع، غير تقول له انا عسكري كرهك والله لا يكرهك بالله، يقول لك هذا ديال الملك هذا واش ندير به. وعندكم تبقاو تمشيو غير تخلطوا تحلوا فمك، دارونا اش دارولك، وبين بحالي هكا باش تفرح مو، بقاش تقول له دارونيا، راه الناس هنا كاينين ضد النظام، بقاش من بقى يخربق. الحمد لله على ال DST ولا جيت وال cinquième bureau ولا RG ولا brigade criminelle راهم رادين البال على البلاد هنا. واش تحسبوا نتوما هاد الشيء راه الضحك ولا؟ باش راك ناعس وهاني مع راسك تبات ناعس، ما والله حتى يتكرفصوا عليك. راه بلادك بلادك، بقاش تقول راني لا. وهذوك الناس اللي راهم كيحرقوا راه كنشكرهم انا بعدا كاع، هذو اللي كيمشيو على تركيا ولا كيمشيو من بجهة تويسنت ولا يمشيو من جهة عين بنات، وحتى هذوك راهم رجال. هذاك راه حربي، هذاك اللي كيحرق راه حربي. راه كي قال الحسن الثاني الله يرحمه كيمشي يدور على القوت على القوت، ولكن ما ينساش بلادو، يجي يشوف والديه ويجي يشوف هذا، يمشي مسكين يخدم على راسو. فين ما مشى يقول لك بلادي، ياكل ويشرب وهذا وما يسخاش بولاد. ايوا خليتكم على خير والله يعاونكم. ومازال نعاود لكم راه من 76 حتى ل 91 راه عندي مازال الحروبات وعندي المصيبة اللي تضرب هاد الجزائر وهاد الانفصاليين وهذا الراجل اللي هذا راس القط نهار نهار مازال غادي نتسلط به عاد. راه لو كان يدخل معايا في هذه المصيبة اللي راه عندي هنا، هذا الفيديو ولا هذه المصيبة اللي راه هذا، تشوف واش غادي ندير له. لا هو لا هذوك با مولود اللي كان عنده في المخيم ديال الدل والعار ويبينوا في رويصاتهم، ولا غادي نقطع منهم اللحم. ياك ما تسحبوا ما انا راه عندي الورق وعندي الدماغ، ها هما الورق ديالي هنا وعندي les médailles ديالي وعندي انا خدمت، انا عندي خبره حربيه، انا خبير حربي. بقاش بنادم يفهم، انا راني خدمت وتكرفصت وعاطي قيمة لراسي. انا هذيك المهنة ديالي ما كنهرسهاش، كنعطيها قيمة نعطيها. وخليتكم على خير، الله الوطن الملك، وراني هنا الا كانت شي حاجة مالكم خايفين.